بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أعزائي طلاب الصف الثالث الثانوي. معكم مستر أحمد إسماعيل وسلسلة مراجعات ليلة الامتحان. الفيديو اللي انت بتتفرج عليه دلوقتي بحاول ان انا اقدم لك فيه مراجعة على قواعد للمنهج كامل على شكل أسئلة وشرح ليها، زي كمان ان انا براجع لك نقاط الجرامر الخاصة بالأسئلة دي. وطبعا انا قاسم المراجعة على قواعد لجزئين. اشتغلنا مع بعض في الفيديو السابق الجزء الأول، وانت دلوقتي بتتفرج معايا على الجزء رقم 2. بس علشان تحقق أقصى استفادة من الفيديو كطالب فلازم تفهم نظام المراجعة ماشي ازاي. أولا، ملف المراجعة هتلاقيه موجود عندك بصيغة PDF في وصف الفيديو، لو انت حابب تحمله الأول وتحله وبعد كده ترجع الفيديو تراجع معايا إجاباتك. أما لو انت عايز تحل معايا داخل الفيديو بشكل مباشر، فسيادتك مطلوب منك انك تقرأ الجملة معايا كويس جدا وتفهمها الأول عشان تعرف تختار الإجابة عن فهم. اما لو انت حسيت كده ان السؤال اللي انت بتحله محتاج لتفكير، يبقى سيادتك لازم توقف الفيديو وتاخد وقتك في التفكير قبل ما تشوف الاجابة. بعض الجمل هتلاقي حاطط لك تحتها كده بعض الكلمات خطوط. الخطوط دي هي تحت الكلمات المفتاحية او الدلالية اللي هي بتساعدك على التعرف على الاجابة وتفهمك فكرة السؤال. الأسئلة داخل الملف اللي انت هتشوفه دلوقتي مرتبة حسب ترتيب المنهج، ومع كل قاعدة جديدة بذكرك بنبذة سريعة كده عن القاعدة دي. يلا بينا علشان نبدأ مع بعض. في السؤال رقم 81 هنا a lot more birds، الكثير من الطيور on the shore this year، عايز أقول شوهدت على الشاطئ هذا العام، وبالتالي يبقى أنا بقول شوهدت. محتاج هنا باسف مبني المجهول من المضارع التام has have been مع التصريف الثالث، وبالتالي يبقى أفضل إجابة عندي هنا have been seen شوهدت. أما في رقم 82 we can't get on the plane yet because it، ما ينفعش ان احنا نطلع على الطيارة دلوقتي لأن بيتم تنظيفها في تلك اللحظة، وبالتالي يبقى أنا بقول تنظف الآن، يبقى باسف مبني للمجهول ولكن في المضارع المستمر، يبقى استخدم هنا am is are being مع التصريف الثالث. الإجابة رقم D is being cleaned. 83 when the police arrived at the bank، أما الشرطة وصلت إلى البنك they realized أدركوا that the money بأن المال قد سرق، يبقى المال سرق أولا قبل أن تصل الشرطة وتدرك ذلك، يبقى حدث أول، يبقى بنستخدم هنا ال past perfect الماضي التام هذا مع التصريف التالت، بس ده مبني المجهول، المال مش سرق ولكن سرق، يبقى had been مع التصريف التالت taken. أما في الجملة رقم 84 that new mobile phone، الموبايل ده الجديد is expensive for me to buy، غالي جدا عليا إني أقدر أشتريه، يعني ما أقدرش أشتريه، وبالتالي قاعدة to الصفة ثم to المصدر. يبقى ما تنساش غالي جدا لدرجة أني لا أستطيع شراءه. السؤال رقم 85 The bridge الكوبري is near my house، الذي يكون بالقرب من منزلي is more than 200 years old، بقاله أكتر من 200 عام، يبقى الكوبري الذي، يبقى أنت كده سيادتك محتاج إنك تعرف something شيء غير عاقل، فأنت محتاج إلى استخدام that أو which، الموجود طبعا الوقت حاليا that. ما تنساش سيادتك بستخدم الرابط where لتعريف المكان، أما يكون في نشاط أو فعل بيحصل داخل المكان ده، بستخدم which أو that أيضا لتعريف المكان لو كان في صفة أو معلومة عن هذا المكان زي الجملة اللي فوق دي. أيضا ممكن أستخدم what ولكن what لا تعرف أسماء، فوات بيجي قبلها فعل أو ضمير. أما بالنسبة للجملة رقم 86 فمريم not the windows yesterday they look nice and clean now، مريم يبقى مريم نظفت النوافذ أمس يبقى نظفت ماضي cleaned. سهلة. 87 yesterday our roof repaired after the storm، يبقى أمس نحن نظف لنا السقف أو السطح after the storm بعد العاصفة. دي قاعدة الكوزيتيف have هفكرك بيها طبعا، بس تعال نشوف كده. yesterday أمس حدث ذلك، يبقى أمس نحن
اضطررنا إلى أن يتم تنظيف السطح لنا، أو آسف، تصليح السطح لنا بعد العاصفة، وبالتالي يبقى كده ماضي، يبقى استخدم الصيغة الوحيدة هنا الماضي had to have. لو سمحت اسمح لي أفكرك. بص يا سيدي، أما يكون عندك has أو have ثم فاعل، بتطلب من الفاعل ده إن هو يقوم لك بخدمة معينة، فبستخدم الفعل في المصدر. زي مثلا ما أقول هنا بطلب من علي يحل لي الواجب، فأقول I have علي answer the homework أو do the homework. أما لو استخدمت get فأقول I get علي to do the homework. طب لو أنا عايز أبنيها المجهول فأقول أنا واجبي بيتعمل لي، فأقوم قايل هنا I have my homework done. I have my homework answered. اوكي، هنرجع للقواعد دي هتجيلك مرة تانية في equations الأسئلة اللي جاية. Number 88. I didn't understand the homework. أنا مش فاهم الواجب. So I not my friend to help me. عشان كده طلبت من صديقي أن يساعدني. شفنا في الشريحة اللي فاتت. اوكي، to help أن يساعدني، يبقى إذا أستخدم فعل get أو تصريفاته، وبالتالي يبقى be good. Number 89. The teacher المدرس us copy the notes. يبقى المدرس طلب مننا أن ننسخ الملحوظات from the blackboard من السبورة، يبقى طلب مننا أن نفعل ذلك. شفت الكابي؟ اوكي، موجودة هنا في المصدر من غير to، يبقى نستخدم have أو has أو أحد مشتقاتها، وبالتالي يبقى كده استخدم هنا had رقم C. طب ليه ما ينفعش استخدم هنا caused أو allowed؟ سمح لينا نعمل ده. بص يا سيدي، في نقطة مهمة جدا أنا مجمعها لك أهي، فعل let وميك وهاف أما بيكون بعدها مفعول أو فاعل حتى، أوكي، بيجي بعدها الفعل في المصدر من غير to. أما فعل cause وask وget وallow بنكمل بعدها بتو ثم المصدر. ده معناه إن أنت لو استخدمت caused أو استخدمت allowed أو استخدمت got أي واحدة من التلاتة كانت هتبقى النتيجة to copy. متنساش عشان ده موضوع سؤال في الامتحان بمشيئة الله. 90 89 90 of my parents are at home today because they are at work. مفيش حد من أهلي موجود في البيت النهاردة لأن كلاهما موجود في العمل، يبقى مفيش حد منهم لا ده ولا ده، يبقى كان نستخدم neither الكلمة النافية مشهورة جدا. 91 خالد told me أخبرني that he not basketball the day before. يبقى خالد كان أخبرني بأنه كان قد لعب كرة السلة في اليوم السابق للكلام. told الموجودة هنا إشارة إلى أن الجملة تم تحويلها من شكل مباشر إلى غير مباشر، وبسبب وجود طبعا كلمة the day before ففهمت هنا ان الجملة دي محولة من الماضي، والماضي بنرجع step back in time خطوة للخلف، اوكي، في الازمنة يعني للزمن الاقدم، فالباست سيمبل الماضي البسيط يتحول للباست بيرفكت الماضي التام had played. لو انت عندك مشكلة في الجزء دوت اتفضل. عندك اهوت yesterday بتحول إلى the day before، أو ممكن تحول إلى the previous day، أو ممكن تحول إلى the last day، وده معناه إن الماضي البسيط بيحول إلى الماضي التام. أرجوك ما تنساش النقطة دي. 92 سمير said that قالت إن they all of Cairo from the top of the tower أنهم تمكنوا من مشاهدة كل القاهرة من أعلى البرج. يبقى تمكنوا، يبقى الكلام هنا منقول، يبقى الأزمنة للجملة اتحولت من المضارع إلى الماضي، يبقى استخدم هنا could see. برافو عليك. 93 I asked عماد طلبت من عماد and he often wrote stories. يبقى طلبت من عماد اوكي او سألت عماد لو كان هو معتاد او في الغالب بيكتب القصص، وبالتالي يبقى انا سألته لو، يبقى محتاج اف او محتاج البديل اللي هو whether. اوعى اكون نسيت ان اف بتساوي whether، الاتنين نفس المعنى لو. اما الفرق ما بينهم هيجي لك كمان شوية. My brother asked me أخي سألني if we not to the station لو كان من المفروض أن نذهب إلى المحطة أم لا. يبقى we should go. ليه؟ لأن أصل الجملة كان كده My brother said to me shall we go to the station؟ يلا بينا نروح المحطة. يبقى إذن هو سألني if we should go to the station، بحول shall إلى should. 95
نوال asked me سألتني where not the night before أين أنا كنت في الليلة السابقة للكلام. نفس الفكرة night before إشارة للماضي، يعني الجملة كانت ماضي فأنا بحولها للماضي التام هاد مع التصريف الثالث. وترتيب طبعا الجملة أوكي بعد التحويل من الشكل المباشر إلى الغير مباشر السؤال بيتحول من شكل استفهامي إلى شكل خبري، جملة يعني فاعل وفعل، وبالتالي أنا هستخدم I had. برافو عليك. ما تنساش تحويل الشكل الاستفهامي إلى شكل خبري، فاعل وفعل ماضي. أما 96 The teacher suggested that the exercise المدرس اقترح بأن التدريب ينبغي أن يتم حله مرة ثانية. نحن يجب أن نحله مرة ثانية، يعني المفروض أقول we should do again، بس مفيش should مفيش مشكلة يبقى we do again. ليه؟ لأن في قاعدة مهمة جدا بتقول إن suggest الفعل ده و recommend برضه على فكرة نفس الفكرة، بنكمل بعدها بجملة كاملة that فاعل should والمصدر، ويمكن حذف should وتبقى فاعل والمصدر. الله، أمال إمتى نستخدم ing gerund؟ ده بعد suggest أو recommend على طول، يعني لو جه فعل بعد suggest أو recommend بستخدم الفعل المضاف له ing، أما لو جه بعد جملة بتاخد شكل فاعل should مع المصدر. 97 يامي سيد recommended اقترح أو رشح اللي احنا نجرب الآيس كريم. هنا بقى recommend يجي بعدها الفعل يبقى trying. برافو عليك. 98 مستر زكي ordered us أمرنا أن نبدأ الجري، يبقى أن يبقى to start، أن نبدأ فعل order من الأفعال اللي بيجي معاها المصدر. 99 The teacher told us أخبرنا المدرس that Russia بأن روسيا أكبر مدن العالم أو أكبر دول العالم، وبالتالي أنت بتتكلم هنا عن fact حقيقة علمية أو حقيقة ثابتة لا تتغير، وبالتالي يبقى في حال الحديث عن facts حقائق بيتم تثبيت زمن الجملة كما هو، يعني ما بيتحولش من الشكل المضارع إلى الماضي ولكن المضارع يفضل زي ما هو مضارع، يبقى كده نستخدم is. شكلك نسيتها، طب اسمح لي، احنا بنبقي على افعال الجملة اما يكون فعل لنقل الكلام مضارع زي says asks tells، فتسيب المضارع زي ما هو من غير تحويل. او لو انت بتنقل حقيقة ثابتة لا تتغير زي هنا روسيا هي اكبر دول العالم، او لو الكلام المنقول سيادتك بتنقله بعدها فترة بسيطة يعني تظهر فيه الكلمات دي said قال او told اخبار او asked وبعدها just now لسه حالا اممتجوا من لحظة فاتت. هنا ما بنحولش افعال الجملة من المضارع الى الماضي ولكن بنسيبها زي ما هي مضارع. 100 ليلى says جت لنا اهي، ليلى بتقول that she not ready now to go to the shops انها جاهزة الان للذهاب الى المحلات، يبقى دائما ما تقول ذلك فعل القول مضارع يبقى سيب الافعال زي ما هي اوعى تحولها is. برافو عليك. Number 101 we about the price of a room، نحن سألنا أو استفسرنا يبقى inquired. برافو عليك. 102 my father والدي advised me نصحني أن أذهب يبقى to go. advised زي ordered بالظبط بيجي معاها to والفعل في المصدر، بس اوعى تغلط ممكن advice لو طلب بعدها الفعل مباشرة بيجي على شكل gerund زي الإكزامبل he advised هو نصح بإيه؟ studying المذاكرة just 3 hours a day فقط 3 ساعات يوميا، يبقى advice لو جه بعدها مفعول بكمل بطول المصدر، لو advice جه بعدها الفعل على طول بستخدم الفعل ده في حالة gerund. 103 the manager المدير to make us يبقى هددنا اللي هو يخلينا stay نقعد in late لوقت متأخر if we didn't work harder لو ما اشتغلناش بجدية يبقى threatened. Number 104 mother said that we could watch television قالت اللي احنا ممكن نتفرج على التلفزيون after بعد، طبعا after بيجي بعدها في الغالب ماضي تام ولكن after في حال عدم وجود فاعل بعدها بنستخدم adjourned الفعل المضاف له ing finishing. اوعى تنسى after بيجي بعدها ماضي تام فاعل هاد مع التصريف الثالث حدث اول، النص الثاني بيكون ماضي بسيط اللي هو التصريف الثاني. اما لو في حال عدم وجود فاعل بعد الرابط after بستخدم الصيغه اللي هي verb plus ing صيغه adjourned. Number 105
هيثم قال that it not hot that day، إن الجو يوميها كان حر جدا، كان حر جدا. ما بقول that day يبقى was، اوكي لو كانت موجودة. طب مش موجودة يبقى ممكن اقول ان اليوم اوكي اللي هو بيتكلم عليه ده كان الجو فيها هيبقى حر، يعني معنى كده ان هي كانت will be وبعد كده تم تحويلها الى الماضي would be. برافو عليك. 106. وائل on a plane before he flew to عمان. يبقى وائل ما كانش عمره ابدا جرب ان هو يسافر بالطيارة قبل ما يسافر الى عمان، يبقى لم يحدث ذلك اولا قبل ان يسافر الى عمان ثانيا، يعني ما مرش بالتجربة دي الاول. حدث اول ماضي تام had مع التصريف الثالث، يبقى had never been. 107. We had to stand on the bus، اضطرينا ان احنا نقف على متن الاتوبيس because seat was taken، لان كل المقاعد كانت محجوزة. كل المقاعد يبقى every. طب ما ينفعش يقول لان all بيجي بعدها جمع all seats، يبقى every. Equation number 108. My parents أهلي me tidy my room، طلبوا مني أن أنظف غرفتي. tidy يبقى كده الفعل كده tidy مصدر اهو مش to tidy، يبقى إذا هستخدم has أو have أو أحد مشتقاتها، وبالتالي هستخدم هنا had number اوكي be had got. طب ليه had got؟ لأن سيادتك عندك before، وبيفور هنا بترتب الأحداث، يعني المفروض يجي قبلها الحدث الأول had مع التصريف الثالث ثم بعد الحدث الثاني اللي هو الماضي البسيط. number 109. look انظر، يبقى في حاجة بتحصل دلوقتي. sunflowers بعد الظهور ترسم الآن بواسطة الأطفال، يبقى ترسم الآن مضارع مستمر، يبقى برافو عليك are being drawn. 110. محمد me that he had a busy morning. محمد أخبرني بأنه كان قد مر بيوم حافل، يوم مليء بالعمل، يبقى أخبرني told مين؟ 111. إيمان قالت that Damascus، أن دمشق not the capital of Syria، إذا ده fact حقيقة، وبالتالي سيب المضارع زي ما هو is. 112. كريم promised وعد that he not us the next morning. the next morning يعني الصباح التالي، يعني معنى كده ان الكلام محول من الشكل المباشر للغير مباشر، وان المستقبل اتحول الى الصيغة منه اللي هي indirect الغير مباشرة، يعني will بقت would مثلا، يبقى would phone. طب ما تيجي نرجع الحتة دي كده. سيادتك في الكلام المنقول من الشكل المباشر للغير مباشر في الغالب اوكي ان ظرف tomorrow بيتم تحويله الى the after أو the following day أو the next day. يعني مثلا لما يكون عندك مستقبل زي will play فأنت بتحوله هنا إلى would play، ولما يكون عندك am is are going to play نوع آخر من أنواع المستقبل بيحول إلى was were going to play. أما يكون عندك am is are playing المضارع المستمر بيستخدم أيضا في عمل ترتيبات المستقبل فبنحوله إلى was were playing. اوعى تنسى. أما بالنسبة للسؤال اللي بعده 113. هالة asked علا، سألت علا not the following Monday، ايه اللي كان المفروض هتعمله في يوم الاثنين القادم. following day اشارة للمستقبل، وبالتالي بقى هنرتب الكويشن سؤال what، نجيب بعده فعل مساعد ولا فاعل؟ لا طبعا نجيب بعده فاعل، لان الشكل الاستفهامي يحول الى شكل خبري من المباشر الى الغير مباشر، يبقى هنختار هنا what she would do. برافو عليك، توقعك سليم. 114. هشام asked me، سألني لو أنا كنت بمشي للمدرسة أو معتاد على ذلك، يبقى if أو weather لو كانت موجودة، أما weather ليه رقم B معناها الطقس. خد بالك سيادتك if بتساوي weather بالظبط، لكن في فروقات بسيطة ما بينهم، يعني مثلا في المثال الأول تقدر تستخدم اتنين. اقرأ معايا she asked me، هي سألتني if أو whether I would travel that day or not، لو أنا كنت أسافر في ذلك اليوم أم لا. لكن لو أنا قلت or not بعد الرابط فتبقى she asked me، هي سألتني. ما ينفعش أقول if or not، ولكن whether or not، سواء أوكي أو لو كنت سأفعل ذلك أم لا، اللي هو I would travel that day، سأسافر ذلك اليوم. يبقى whether or not إذا كان ذلك أم لا
أني سأسافر في ذلك اليوم. يبقى 6 لما يكون عندك or not هنا ما ينفعش استخدم إلا whether، لأن مفيش حاجة اسمها if or not. نكمل. أما في السؤال رقم 115، مريم asked me، سألتني whether we to the park، لو كنا المفروض إن احنا نروح إلى الحديقة should go. 116، the teacher wanted to know، كان عايز يعرف which exams، ايه هي الامتحانات اللي انا اكتستها. يبقى اكتستها خلاص انتهت، يعني كانت ماضي وتم تحويلها الى الماضي التام، يبقى had passed. اصل الجملة كان the teacher said قال which exams، ما هي الامتحانات did you pass اللي انت اكتستها. did you pass ده ماضي، عشان كده حولناها للماضي التام had passed. 117، I the name of my friend's cousin، أنا أردت أن أعرف، يبقى I wanted to know. 118، the ship's captain ordered عمر the sailor البحار، قلنا فعل ordered مفعول به مع to المصدر، يبقى to work. اوكي to work. أما في السؤال رقم 119، my friends أصدقائي suggested to the sports club after school، يبقى اقترحوا الذهاب. suggest من الأفعال اللي لو جه بعدها فعل مباشرة بنستخدم صيغة الجرند going. 120، the teacher warned the students، المدرس حذر الطلبة بألا يضيعوا الوقت، يبقى not to waste. ما اقدرش استخدم don't waste طبعا لأن دي بتيجي في صيغة المباشر، لكن هنا حذر الأولاد بألا يفعلوا ذلك، الصيغة هنا indirect غير مباشرة. 121، مايا admitted اعترفت a mistake and said sorry بأنها ارتكبت خطأ. admit من الverbs الأفعال اللي بيجي وراها gerund، يبقى making. أيضا لو كان في to making كانت برضه هتبقى صح ولكنها خارج المنهج. 122، we don't have any bread، معناش أي خبز في المنزل. okay because علي forgot not some from the bakers، لأن علي نسى أن يشتري يعني ما اشتريش، وبالتالي هنا بستخدم to buy. لو انت بتغلط في القاعدة دي اسمح لي أذكرك بيها. في أفعال كده مع زي forget كده بمعنى ينسى، ممكن يجي معاها to المصدر وممكن يجي معاها الفعل المضاف له ing. بنستخدم مع forget to والمصدر لو انت بتقول ان بنسى أن أفعل هذا الشيء، يعني معنى كده بتنسى أن تفعل هذا الشيء إذا أنت لم تفعله. زي الإكزامبل المثال ده I forgot to send the letter، أنا نسيت أن أرسل الخطاب، يبقى ده معناه إن I will send it tomorrow، سأرسله غدا. فلما أقول هنا نسيت أن أفعل يبقى إذا أنا لم أفعل ذلك. لكن لو forget جه بعدها الverb plus ing اللي هو gerund، فتبقى معناها أنه نسي الشيء كان قد فعله بس جاله زهايمر بعد كده ونساه. يعني مثلا ما أقول هنا I forgot sending the letter، أنا نسيت أني قد أرسلت الخطاب، يعني أنا بعت الخطاب وبعد كده نسيت. عشان كده كمل وقال but ولكن my friend صديقي reminded me ذكرني that I had sent it last week، أني قد أرسلت هذا الخطاب الأسبوع الماضي. فالأولى لم يرسل الخطاب والثانية أرسل الخطاب ونسيه. يبقى هنا الشخص هنا ما اشتراش الخبز عشان هو نسى أن يفعل ذلك، إذن هو لم يفعل ذلك to buy. 123 It was strange in England، أمر غريب أوي في إنجلترا because we were not used to people، لأن نحن لم نكن معتادين على الناس الذين يقودون سيارتهم على الجانب اليسار من الطريق. فين الذين يقودون؟ مش موجودة. طب ما تيجي نربط على طول نقول الناس الذين يقومون بقيادة السيارة في كلمة واحدة وهي driving. ايه ده؟ القاعدة الغريبة دي، اسمح لي اللي انا اذكرك بيها. اصل الجملة كانت people who drive، بس انت شاطر وعارف اللي انت عندك في المنهج حذف لرابط الوصل لو جه بعدها فعل، فممكن احذف who drive واستبدلها بكلمة driving، متنساش. اما في الجملة رقم 124 poor هاني الغلبان ده go to the hospital yesterday، اضطر أن يذهب إلى المستشفى أمس after he hurt his hand، بعد ما جرح إيده.
يبقى اضطر، يبقى had to. 100 25. بس قبل ما نشوفها أذكرك بالقاعدة دي. في فرق ما بين didn't have to و needn't have مع التصريف التالت. didn't have to بيجي مع المصدر، needn't have بيجي معاها التصريف التالت، بس الاتنين صيغتين بمعنى واحد. المعنى بتاعهم إن لم يكن هناك ضرورة لفعل ذلك في الماضي. أمال إيه الفرق ما بين الاتنين واللي الطلبة بتقع فيهم؟ تعال نشوف كده. الإكزامبل، المثال الأول. لو قلت هنا she didn't have to study، هي لم تكن مضطرة للمذاكرة أمس. she didn't study، هي ما ذاكرتش because it was not necessary، لأن الشيء ده ما كانش ضروري اللي هي المذاكرة. يبقى إذن هي لم تكن مضطرة لفعل ذلك، ولذلك لم تقم بالمذاكرة. لكن لو انت بدلت وقلت she needn't have studied yesterday، لم يكن هناك ضرورة أو داعي للمذاكرة أمس، يبقى ده معناه إن she studied already، ذاكرت بالفعل، although على الرغم it was not necessary، لم يكن ذلك ضروريا. يعني ده معناه إيه؟ معناه إن didn't have to مع الفعل في المصدر معناه إن الشيء لم يكن ضروري ولذلك لم تفعله. أما needn't have مع التصريف التالت معناها لم يكن هناك داعي لفعل ذلك ولكن للأسف أنت فعلته. يلا بينا. أوكي نشوف كده. 125 we didn't have a test today، إحنا ما كانش عندنا اختبار النهاردة، عشان كده أنا لم يكن هناك داعي للمذاكرة الليلة الماضية، إذا أنا قد ذكرت. هتقولي ما كان ممكن أقول ولذلك أنا لم أذاكر اللي هي didn't have to، بس أنت شاطر، شايف الخط أهو revise تصريف تالت، يبقى didn't have. 126 when you go to Alex، عندما تسافر إلى اسكندرية you not visit the library، it's amazing، لازم تروح تتفرج وتزور المكتبة، ده رائعة. يبقى أنا بوصيك بده، يبقى استخدم هنا must. ففي حال النصيحة أو التوصية أو الترشيح القوي بيتم استخدام must. 127 it difficult to climb that hill، من المؤكد أنه كان أمر صعب صعود ذلك التل، ولا كان أمر ليس صعب؟ استنى كده كمل. there are small children at the top، كان هناك أطفال صغار فوق التل. إذن من المؤكد أنه لم يكن أمرا صعبا، يبقى تأكد بالنفي، وبالتالي يبقى استخدم هنا can't be. number 128 the boys، الأولاد to have made so much noise in the library، يبقى الأولاد ما كانش المفروض إن هم يصدروا ضوضاء أو دوشة داخل المكتبة، يبقى لم يكن يجب ذلك، يبقى استخدم هنا ought not to. طب ما ينفعش should؟ ما ينفعش should طبعا، لأن should ما يجيش بعدها to. ما تنساش اللي أنا بستخدم الصيغة دي should have أو ought to have مع التصريف التالت بمعنى كان ينبغي أو كان من المفروض أعمل ده. أما shouldn't أو ought not to have مع التصريف التالت معناها لم يكن ينبغي أو ما كانش المفروض إن أعمل الحاجة دي. 129 the flight، الرحلة الجوية from Paris was 4 hours late، اتأخرت 4 ساعات، يبقى ده معناه إن من المؤكد أنها أو أنه كان هناك أحوال جوية سيئة في فرنسا، يبقى استخدم هنا must have been، تأكد في الماضي. 123 the sign، العلامة in the park، داخل الحديقة says، بتقول that people، بأن الناس ممنوع walk on the grass، يمشوا على العشب، يبقى ممنوع يبقى استخدم هنا mustn't. 131 you put your coat on the floor، ما ينفعش انت تحط البلطو بتاعك على الأرض. now it's dirty، الوقت أو اتسخه، يبقى لم يكن يجب عليك ذلك، يبقى شيء ما كانش المفروض تعمله shouldn't have. رقم دي. 132 I regret، أنا نادم not that book، إني اشتريت الكتاب ده. it's not very good، فلم يكن جيدا، نادم، يبقى كده استخدم buying، نادم على إني اشتريت. الناس اللي بتلخبط في regret to ولا regret مع الجر، تعالى نوضحها. مع أفعال معينة زي regret ممكن استخدم مع regret to المصدر، بس يبقى معناه إنه يأسف أو يشعر بالأسف على فعل لسه هيعمله، يبقى سوف يفعله، زي المثال ده كده I regret to tell you that، أنا آسف جدا إني أخبرك بإن I am traveling tomorrow، إني مسافر بكرة، يبقى أنا آسف إني أقول لك ده، يبقى إذن بأسف على شيء سوف أفعله. لكن لو regret جه بعدها
verb plus ing يبقى معناها يندم على حاجة عملها فعلا. زي كده I regretted أنا ندمت telling her my secret إني أخبرتها السر بتاعي، لأن she told everyone أخبرت الجميع، يبقى أنا ندمان على حاجة عملتها. وبالتالي هنا فوق في المثال يبقى هو ندمان على شرائه للكتاب لأنه اشتراه فعلا، لأن قال it's not very good لم يكن كتابا جيدا. السؤال رقم 30 أو 133. You wash the car. The man at the garage will wash it tomorrow. يبقى لا داعي أن تغسل السيارة لأن هناك شخص آخر سيفعل ذلك، يبقى needn't ليس هناك داعي لذلك. 134. علي is not on the train. علي مش موجود على متن القطار. He could later train. احتمال يكون خد القطر اللي بعده. عامة احنا مستنيين، يبقى احتمال عدم تأكد اوكي، او احتمال يكون الفعل حصل او محصلش. might have في حال you are not sure انت مش متأكد. 135. On my way to school. في طريق المدرسة my father والدي stopped توقف لكي يشتري. شفت لكي يشتري يبقى to buy مفيش أي مشكلة، بس لو أنت بتتلخبط عشان فعل stop زي regret و forget و remember ممكن يجي بعده to المصدر أو gerund، فعندك اهوت ممكن تقرأ الجزء ده معايا. stop مع to المصدر يتوقف لكي يقوم بشيء جديد، أما stop مع gerund فمعناه يتوقف عن شيء كان يفعله. 136. Ahmed's grandmother جدة أحمد not ill when she visited her yesterday. بدت مريضة عندما زارها أمس. بدت يبقى ماضي، يبقى استخدم seemed. خد بالك إن فعل seem ما ينفعش يضاف له ing لأنه من أفعال الإدراك والحواس والشعور المجموعة المشهورة دي. 137. We have a lot of food in the kitchen. عندنا الكثير من الطعام في المطبخ. ليه بقى؟ لأن because my mother لأن أمي ذهبت وعادت من المحلات لسه من وقت بسيط، يعني راحت وجيت، يبقى بدل راحت وجيت يبقى has just been. 138. when زياد goes to America، ما زياد ان شاء الله ربنا يسهل له كده ويسافر امريكا next month الشهر الجاي، هيكون he not to 4 of the world's continents. هيكون زار 4 من قارات العالم، هيكون أكمل، هيكون انتهى من زيارة 4 قارات. يبقى إذا لما بنتكلم عن شيء هيحصل في المستقبل وسيكتمل وسينتهي يبقى كده بنستخدم المستقبل التام will have مع التصريف التالت will have been. 138. ميسة asked منى سألت منى أو طلبت من منى وأنا to the park this afternoon نروح مع الحديقة هذا المساء أو في فترة الظهيرة. but of us can go ولكن مفيش حد فينا يقدر يروح معاها. ليه بقى؟ we are shopping لأن احنا ناويين أو مرتبين احنا نروح نتسوق، يبقى ولا واحد فينا، يبقى neither of us يعني ولا واحد فينا neither. 140. the sign العلامة by the lake اللي جنب البحيرة says بتقول that the water إن الماء متسخ جدا أكثر من اللزوم لدرجة أنه لا يمكن الشرب منه. قاعدة to الصفة to المصدر يبقى to dirty okay to drink okay. number 141. زينب very surprised when she won the art competition. يبقى من المؤكد أن زينب كانت متفاجئة للغاية عندما فازت ب the art competition المنافسة الفنية. she didn't think لأنها لم تكن تتوقع her painting بأن رسمتها was very good بالدرجة الكافية من الجودة دي. يبقى إذا من المؤكد يبقى هستخدم هنا must have been. طب ليه must have been ما فيه must be؟ لأن بقول من المؤكد أنها قد شعرت بالمفاجأة عندما فازت. يبقى إذا الكلام هنا in the past في الماضي يبقى تأكد في الماضي يبقى must have been. 142. There is a lot of traffic on the road. يوجد الكثير من الزحام في الطريق اليوم. احتمال نوصل متأخر يبقى we might be late. احنا لسنا متأكدين. 143. سامي is feeling ill. سامي شكله مرضان. I think he not to see a doctor. أعتقد بأنه ينبغي عليه. يبقى المفروض استخدم should بس في to يبقى نستخدم ought اللي هي بتساوي should. ought to بتساوي should ينبغي أن. 144. The football players لاعبو كرة القدم
look very sad. يبقى لاعبي كرة القدم يشعرون بالحزن. يبقى they not won the match. يبقى من المؤكد أنهم لم يفوزوا بالماتش. يبقى هنا تأكد ولكن بالنفي. يبقى كده هستخدم okay can't okay have. أما في 145 you not be 17 to drive a car in England. لازم يكون سنك 17 سنة عشان تسوق عربية في إنجلترا. لازم ضروري something necessary. يبقى كده أستخدم have to للحديث عن القواعد والقوانين. أما في 146 علي brought food we already have a lot. يبقى علي ما كانش هناك داعي ان هو يجيب الطعام، احنا بالفعل لدينا الكثير. يبقى شيء ما كانش ضروري في الماضي بس احنا عملناه. يبقى needn't have مع التصريف التالت طبعا محطوط تحت خط. 147 I remember to email my cousin today it's his birthday. يبقى لازم اتذكر ان انا ابعت رسالة بريد الكتروني لابن عمي النهارده لان عيد ميلاده. يبقى something important شيء مهم. يبقى كده لازم استخدم هنا must او mustn't حسب طبعا المعنى. هنا must طبعا I must remember. 148 كريم admitted اعتراف شفناها من شوية اوكي the plate and said he was sorry. يبقى اعتراف بانه كسر الطبق. يبقى breaking وما تنساش اللي هي كانت تنفع ايضا to breaking بس خلينا زي المنهج. 149 149 شيماء stopped شفنا برضه stop مع بعض بيجي بعدها المصدر او بيجي بعدها adjourn. تعال نقرأ كده stopped not children's books توقفت عن قراءة كتب الأطفال when she went to secondary school عندما ذهبت إلى المدرسة الثانوية. يبقى توقفت عن شيء كانت بتعمله. يبقى هنا استخدم adjourned reading. لكن لو هتعمل شيء جديد يبقى استخدم to المصدر. 150 and last do you remember هل تتذكر ممكن remember يجي بعدها to المصدر أو يجي بعدها adjourned شفناها برضه. Do you remember at the hotel it was very comfortable. إذا هل تتذكر عندما كنت قد أقمت في الفندق لفترة. طب إيش عرفك اللي هو أقام في الفندق لأن بيقول it was very comfortable لقد كان مريحا للغاية. يبقى كده يتذكر شيء عمله. يبقى كده استخدم staying. ودلوقتي وصلنا للنهاية. بقول لكم you are in my heart good luck بالتوفيق يا أولاد. عشان تحمل اوكي ملف المذكرة هتلاقيه في وصف الفيديو. اخر كلمة اقولها لك good luck with your exam dear. اوكي ما تنساش تدعم القناة بتاعتنا دوس اوكي subscribe تشترك معانا وتفعل زر الجرس. اوكي goodbye and see you later in a new video.